نشربوا قهوة ولا نفطروا، ومن بعد شفتهم باللي بدلوا الطريق. Ils ont changé de direction, ils sont partis à Alger. وشفتهم يهضروا في التركي والكي. قلت لهم: يا الخوة، واش راكم ديروا؟ إلا راكم ديروا هاك؟ هضرنا هضرة الرجال. قلت باللي c'est bon، روحوا روحوا لبومرداس. قال لي: لا، c'est bon، دروك ça suffit، دروك درت لنا مشكل. اودي ما كاش مشكل. قلت لهم: c'est quoi ce مشكل؟ شنو هذا المشكل؟ هذا؟